السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شخباركم؟ معكم حسين عارف. فيديو جديد. بهذا الفيديو عندنا موضوعين بس راح نسولف عنهن. اول شي هاي البدلة اللي تشوفوها قدامكم اللي لابسها اللاعب مالتي، اللي هي هذه مجانية لمدة 24 ساعة. الساعة حاليا 4:30، صار لها ساعة ونص من نزلت، الساعة 3 الصبح نزلت. فتدخل على الحدث، تروح على اخير شي تسجيل الدخول، حدث تسجيل الدخول في رمضان، تجي عليه تدوس هنا بأي مكان، راح احط لكم اشارة وين تدوس. تسجل دخول، تروح للاخير، اخر شي اخر شي اخر شي، هذه شوفها، هذه البدلة قدامك. يوم الجمعة اللي هو اليوم، عندك بعد تقريبا 23 ساعة و 22 ساعة راح انزل لكم الفيديو هذا. بسرعة روح هسه بهذه اللحظة قبل روح، ادخل على اللعبة، ادخل على الحدث هذا، اخذ هذه البدلة خرافية كلش حلوة، هاي قدامكم هذا الحدث، تدوس على اذهب الآن وتستلم هذه البدلة، بدلة مجانية بلون البشرة مال لاعبي، خرافية. فحطيت في هذا الكارت حركات، اوكي تلوق هذا وياه ولا هاي مال شو اسمه، ايه. وعندك هاي مال حماية الفئة، قالوا لي عليها الشباب، قالوا لي شنو فايدتها، وفكرتها كلش بسيطة. باليوم عندك 5 مرات، إذا خسرت من البداية، إذا يريد ينقصك ف5 مرات عندك محاولات، إذا خسرت ما راح ينقصك. إذا أكو حماية الفئة يوميا كل 24 ساعة تترست الساعة 3 الصبح، عندك 5 مرات. إذا نقصك، سواء كانت نقصك نقطة واحدة أو تموت أول واحد، لازم ينقصك 40 نقطة إذا متت أول واحد بالجيم، فما راح ينقصك. وإذا مثلا متت 60 لازم ينقصك نقطة واحدة، فهو راح يحسبها عليك أول تالي. 5 مرات راح يقول لك زائد 0، وبراها راح يبدي ينقصك طبيعي مثل ما بالطبيعة. إيه، بس هذه حماية الفئة، 5 مرات عندك ما ينقصك تصنيف. فهذه اللي صعد تصنيف هسه، خليه يروح يصعد هسه وفد شي خرافي. هذا كل الفيديو، ما عندي شي ثاني اسولف بيه. يجوز انزل لكم gameplay قادم، قاعد افكر اسوي طريقة بال gameplay و like يا ولد. يلا ما نطول عليكم اكثر، روح اخذ البدلة وحماية الفئة اللي يريد يصعد تقييم، وبس. في امان الله.